السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا bien، وان شاء الله يلقاكم هذا la vidéo وانتم باحسن حال. مرحبا بكم البنات. اليوم البنات جبت لكم فيديو راح نوريكم فيه كرتونة رمضان واش نديروا فيها، انا واش راني دايرة فيها، يعني كل وحده وكيفاش، كل وحده والطاقة تاعها. انا هذا وين بديت فيها، خطره نديرها ونعاود، يعني نعاود نديرها ونعاود نستعملها، وكل خطره كيفاه. تقدروا ديروا كرتونة كيما انا راني دايرة في هذه porte-manger كبيرة، عندي منهم بزاف، وحده دايرتها الرمضان، وحده للشتاء، وحده للعيد، يعني كل وحده في حاجة، وحده دايرة فيها الطعام، يعني كل وحده واش نستعملها. انتم تقدروا ديروا كرتونة ولا تقدروا ديروا porte-manger كبيرة كيما هذه. راح نوري لكم بسم الله واش راني دايرة لحد الان في كرتونتي في هذه تاع رمضان. راني دايرة باطه لحظة، كم عارفين في رمضان نحتاجوا لحظة في الفلو ولا نشربوا قهوة حليب بعد الفطور. راني دايرة paquet نتاع flan كيما راكم تشوفوا، زوج باكيات نتاع قهوة. راني دايرة هادو البنات، راني شريت هادو تاع الاسنان cordon، راني شريت بزاف البنات، شريت paquet كبيرة، بصح قلت يعني ندير في رمضان، قلت ندير ربعه، يعني بزاف هكا. المهم انا نحيتهم على جهة وحطيتهم، وراني راح نحط البنات كذلك هذو ربع فلونات صغار تاع نواره، شريت ربعه وراني حطيتهم البنات. كذلك البنات بالنسبة للسحور راكم عارفين نديروا الطعام. انا شريت زوج باكيات تاع طعام الشعير وحطيتهم، قلت نخليهم شهر رمضان للسحور ان شاء الله اذا كنا من الاحياء طبعا. والملوخيه البنات شريت 3 وقلت كذلك نديرهم ان شاء الله يعني في الفطور، يعني deuxième plat. راكم عارفين نبغوا نوعوا بزاف حنا في رمضان. كان كذلك البنات هذو حوايج الصغار اللي تاع الثلاجة، هما طوماطيش، علبة طماطم وعلبة زبدة كما راكم تشوفوا. شريت البنات هذو التمر حوالي 5 كيلو كما راكم تشوفوا، هذا اللي يجي يابس ماهوش معسل، راح نديرو في congélateur ونخليه، يعني نديرو في porte-manger ونحطو في ال congélateur البنات. كذلك البنات من بين الحوايج الاخرين اللي شريتهم من التنظيفات، شريت هذا يعني تاع القش، اومو تاع القش تاع اللبسه، يعني باش نغسل بيه. شريت paquet كبيرة وقلت نخليها ونديرها معاهم، لكن راح نحطها وحدها البنات، ما نحطهاش مع المأكولات. هنا هادو اللي راح نحطهم في هذه ال porte-manger تاعي ولا في الكرتونه تاعي، والاومو نديرو وحده، يعني ما نخلطهمش. هذو هما البنات، على بالي حاجة صغيرة، هذا وين بديت فيه، وكل ما نزيد نحط وكل ما يعني نحط حاجات اكثر راح نصورهم معاكم. بالنسبة للبنات شت بزاف ناس يقول لك زعما كرتونة رمضان ماهيش مليحة، بالعكس البنات مليحة بزاف ومفيدة. اللي تقول لك زعما الله يحيينا ان شاء الله يا ربي، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، كما راكم تقولوا بالك ما نعيشوش، قادر نعيشوا ونلقاو رواحنا ما درنا والو. كاين اللي يقول لك البنات يعني علاه تخمو غير في الاكل، لانه الاكل هو الصعيب، لان رايحين نشروه. بالنسبة للدين يعني الصوالح الدينية، الصيام والصلاة، هذا كل شيء يعني نديروهم بلا يعني تكلفة، بلا دراهم. كذلك البنات تقدروا تزيدوا مع الكرتونه تاعكم كل شيء، طقم صلاة جديد، صلايه جديدة، مصحف جديد، يعني ديروا هذو الصوالح في شهر رمضان المبارك. بالنسبة كذلك اللي تعرفوا روحها ما تخسرش الدراهم البنات ويطيحوا في يدها الدراهم، تدسهم دراهم كيولي قريب رمضان، يعني بقاو له يومين 3 ايام ولا اسبوع تروح تقضي. بصح اللي ما يطيحوش في يدها الدراهم وتعرف راحة مبذره، تبدا تشري بالحاجة وتخبي كيما هكا. يعني هذه الطريقة بزاف، كل وحده تشوف ظروفها البنات، كل وحده تشوف الحاجة اللي تخرج عليها. نلتقي في فيديو اخر والسلام عليكم.